السلام عليكم. اليوم في هذا الفيديو غادي نحاولو ندويو على لافاز ديال جو سوي اكسبتي بالنسبة للناس اللي راهم خداو لاكسبتاسيون ديالو، وحتى الناس اللي باقيين يلاه كيتسناو لاكسبتاسيون من ايكول بريفي ولا من لي زونيفرسيتي. غندويو على هاد لافاز هادي اللي خصكم ديروها لو بلي فيت بوسيبل باش تكملو لي ديمارش ديالكم كونسولار في فرانس فيزا وفي تيليس كونتاكت. الوغ ندويو على الناس اللي راهم جاتهم دي زاكسبتاسيون من باركورسي. يمشي غيدخل الكونت ديالو، اول حاجه غادي يختار الفورماسيون اللي غادي يديرها شوا ديفينيتيف، وغادي يمشي لهنا لونغلي ديال اتيستاسيون ويحاول يتيليشارجي هاد البي دي اف هذا اللي هي لاتيستاسيون دادميسيون. هاد لاتيستاسيون دادميسيون خصو يديرها في هاد لافاز ديال جو سوي اكسبتي. كتجي كتكليكي على جو سوي اكسبتي هنا، غادي يطلعو ليك جوج ديال الاختيارات: soit une acceptation pour un programme d'échange avec un établissement français, soit une acceptation papier reçu en dehors de l'application études en France. والناس اللي تقبلوا في كامبوس، الناس اللي تقبلوا في هاد لافاز ديال جو سوي كانديدا في كامبوس يعني في يونيفرسيتي، كتكون عندكم واحد الخيار ثالث اللي هو une acceptation issue de l'application études en France، يعني une acceptation اللي جاتكم من الكامبوس. كتكليكيو على الفورماسيون اللي جاتكم. الناس اللي عندهم اكسبتاسيون ديال البروغرام ديشونج مع ليكول ديالهم ولا لونيفرسيتي كيكليكي هنا وكيعمر الدوسي ديالو. الناس اللي عندهم اكسبتاسيون جاتهم من باركور سويب اولا من ايكول بريفي غادي يكليكي هنا، ولا ميم من يونيفرسيتي بريفي ولا لي يونيفرسيتي اور كامبوس بحال باريس اكلاي. دونك كتجي كتكليكي هنا اجوتي. هنا après كيقول لك هاد الكونديداتور جو سوي دون ان اوتر كا باسكو الا جاتك تابليك الفورماسيون في كامبوس يعني متقبلتيش في كامبوس تعرف تقبلتي او كامبوس. دونك كتجي كتكليكي هنا كدير فورماسيون ديبلومون، كنتي داير ستاج غدير ستاج. دونك على حساب الفورماسيون غادي دونك فورماسيون ديبلومون، وكتجي كدير غوشارش على الفورماسيون اللي راك تقبلتي فيها. مثلا الناس اللي تقبلوا في ماستر ديال باريس اكلاي، دونك يديرو مثلا ماستر بيولوجي باريس اكلاي، غيطلع ليهم هنايا الماستر ديالهم. تقلب على الماستر ديالو فين كاين وكليكيو فوالا. مثلا هادي هي الفورماسيون ديالك، دونك تجي تكليكي هنايا غتشوف واش هادي سي فغي هي الفورماسيون ديالك سبيسياليتي، كدير لي هاد سيليكسيوني سيت فورماسيون. الناس اللي تقبلوا في دي بي تي اس من باركورسوب كيجي كيدير هو بي تي اس ديالو بحال هكا، و كيكليكي كيدير البي تي اس السميه ديال البي تي اس مثلا سيون سيستيم الكترونيك ولا الكتروتكنيك ولا جيستيون دو لا بي ام او، وكيدير هنايا حتى هاد المدينة باش يسهل عليه تقلب على الليسي اللي تقبل فيه. كتكليكي هنا كيطلعو ليك بروفي تكنيسيان، كتكليكي على هاديك بروميير اني دوزيام اني، هنا كيطلعو ليك الليسي وانت كتقلب على الليسي اللي تقبلتي فيه. دونك كتكليكي على الليسي اللي تقبلتي فيه بحال هكا. باغ اكزومبل نكليكيو حنا على هاد الليسي هذا مثلا تقبلنا في هذا، كنجي كنكليكي هنايا كنشوف واش هو هذا الليسي، كنشوف l'adresse ديالو. دونك سي بون هي هادي مثلا هادي l'adresse ديالو، و ابخي كدير سيليكسيوني سيت فورماسيون. صافي من بعد ملي كدير سيليكسيوني سيت فورماسيون من بعد ملي كدير سيليكسيوني سيت فورماسيون كيعطيوك هنايا الليسي و كاع لي كوردوني. هادي بالنسبه اللي راه دغيا لقيتوها في الريشيرش دون الكاتالوج. بالنسبه للفورماسيون اللي ما تلقاتش في الكاتالوج كيفاش غادي تدخلها؟ بحال مثلا دي زيكول بريفي ما كيكونوش معطيين في الكاتالوج. دونك كيفاش غادي ندير انا باش ندخل هاد ليكول بريفي؟ غنوريكم مثال مثلا ديال ايكول بريفي اللي مغاديش نلقاو هنايا. مثلا كيما ليسكابل مثلا، دونك مكايناش، هي راها ايكول بريفي ومعروفة ولكن مكايناش. نديرو مثلا اونتخ ايكول نشوفو واش كاينين ولا لا.
دونك هادي كاينة لو اس جي كاين نديرو باغ اكزومبل اون اوتر ايكون ديجيتال سكوتر باغ تا هي كاينة دونك فوالا ديالي لو تي سي دونك لي زيكول لي كيكونو مزيان لي مكتكونش مثلا كدير شي ايكول هاكا ومكتلقاهاش أو مثلا مايستري شحال دونك مكاينينش هاد لي زيكول فاش مكتكونش كيفاش غادي نقلب انا باش نلقى الفورماسيون ديالي وانا ملقيتهاش في الكاتالوج دونك كنجي كندير هادي جو ني با تروفي ما فورماسيون دو لو كاتالوج هنا الفورماسيون كتكتب الفورماسيون مثلا عندك بي تي اس ام سي او اللي هي ماناجمنت كوميرسيال اوبيراسيونيل وتكتبها هنا يعني تكتب ماناجمنت تكمل اولا مثلا باشلور اولا فورماسيون avec كتبان لك فيها سميتها باك بلس 3 مثلا اولا ليسونس بروفيسيونيل يعني ال بي دونك تكتب هنا سميت الفورماسيون هنا لاني دونطري جو البروميير عندك العام الاول صنديرو اللي يبان باك بلس 1 اني 2 اني 3 اني 4 مكتبو شنو العام اللي راك مثلا تحب بي تي اس غادي يدير اني 1 هنايا غادي يدير باك بلس 1 هنا في الدومين كدير الدومين اللي قريب ليك مثلا بي تي اس ديال الماناجمنت كتكليكي هنا الناس ديال لانفورماتيك هي كاينه لانفورماتيك اللي عندو فيزيك لا فيزيك سيونس دو لا تير اي دو لونيفير يعني كاع هادو لي دومين اللي قراب ليك كديرهم هنايا صافي هنا كدير تيب دو ديبلوم واش بي تي اس هو هذا بروفي تكنيسيان سوبيريور او لو بي تي اس ا صاحب لاغريكولتور دونك هو صافي كتختار الدبلوم ديالك كانت ليسونس برو كتقلب عليها هنايا ليسونس بروفيسيونيل كاين ام بي اي كدير هنا ماجستير البي اش دي ديال الدكتوراه دونك هادشي كتختار مثلا هذا من بعد كدير روشيرش على ليطابليسمون مثلا ليطابليسمون باغ اكزومبل هي اف 2 زي غادي ديرها مغاديش تلقاها دونك كيفاش غادي تكتب غادي تكتبها هنايا تكتب انستيتيو اف 2 زي في لافيل تكتب 25 ودير اونجيستري صافي كيطلع لك هنا انستيتيو اف 2 زي 25 هنا je précise les dates de mon séjour هنا غدير date de début راك تكون معطياك في لادميسيون يعني مثلا صحاب باركورس باك غادي غير لادميسيون ديالك فين تقبلتي كدير انفو دانسكريبسيون كيكونو كاتبين لك هنا هادي هي لا دات دونطر دونك شنو غتكون داير هادي وهادي هي لادريس كيفاش تعرف لادريس هي كتكون حتى هي دونك عندك هادي هي لا دات مثلا كتجي كتكتب لا دات دو ديبي مثلا هي 14 تسعود كاين اللي عندو لا دات دو ديبي واللي ما لقاش لا دات دو ديبي كتلقاها هنايا كدير 1 تسعود حيت هادي هي لا دات دونطري في لا فرونس اون جينيرال كتبدا سوا 1 تسعود ولا 2 ولا 3 حتى كدير هنايا 1 اون بليس راه ميم هاد لا دات هادي راه سا شونج ريان واخا تكون عاطينكم كومبليس ملي فاليدي ويحطو لكم نيت مثلا درتي 1/8 وحطوا لك نيت تاع دو دي بي 1/8 مكاينش مشكل حيت ما على بالوش بداكشي مكيديوش في هاد لي فوت اللي كيكونوا صغار هنا لا دات دو فام كدير مثلا عندك بي تي اس في عامين بغيت تقرا نتا كدير ليهم فوالا هاد الفورماسيون غنقرا من 1/9/2020 جوسكا لو 10 جوان 2022 دونك عامين كندير عندك مثلا غير ليسونس بروفيسيونيل عندك فيها غير عام مثلا غدير غير عام حيت ديجا ديال بروفيسيونيل كيكون عاطينك لا دات دو ديبي ولا دات دو فان تقدر تكون 10/6 تقدر تكون 10/7 على حسب الفورماسيون عندك انت هنا ابخي كدير موتيفاسيون هنا الموتيفاسيون شنو كتبين لهم je saisis les raisons pour lesquelles je souhaite partir en France pour cette formation et j'explique le choix de l'établissement d'accueil يعني كتعطيهم هنايا الموتيفاسيون ديالك على سبيل الفورماسيون وكتعطيهم علاش اختاريتي هاد ليطابليسمون دونك هنا كتمشي عندكم واحد المثال شنو هي الموتيفاسيون جو سي با فين ديجا
وهنا باش تعرفو على الخزية هاد البروجي هذا، هاد البروجي ديتود لي كتكتبو هنايا راه مهم بزاف بزاف، حيتاش راه نتا في الاول مثلا كنتي داير جو سوي كونديدا وما تقبلتيش في لي زونيفرسيتي وهذا، يقدر يكون لا فيسكاك ديالك كان مزيان يعني كان فافوغابل، وهاديك لا فيسكاك فاش كان فافوغابل الا درتي نتايا هاد الموتيفاسيون درتيها ناقصة، حيت راك بدلتي دابا هنا سميتو الفورماسيون راه تبدلات، مثلا كنتي دافع هنايا ليسونس ايكونومي نورمال، دابا راك وليتي دافع بي تي اس ماناجمنت مثلا، دونك راه البروجي تبدل شوية. اذا هنايا خصك الموتيفاسيون تكون مزيانة، الا كانت مزيانة يولي عندك كان عندك مثلا افي سكاك فافوغابل غيبقى فافوغابل، ولكن الا كانت ناقصة غادي يولي ديفافوغابل، والعكس صحيح، الا كان عندك لا فيسكاك في البروميير فوا ديفافوغابل وبقات ديتي ليهم هاد الموتيفاسيون غادي يولي عندك فافوغابل. اون بليس اللي بغا مثلا يعني اللي مسالك وباغي يعاود لونتروتيان راه يقدر يكونتاكتي كومبليس في هاد الميساج هادي ويكتب لهم الميساج لي بغا، مكاينش مشكل. دونك نجيو لهادي هادي فورماسيون ديال لي ماشي هي ديال الموتيفاسيون لي بغيت هادي جوبونس با وي سي بون هي هادي. بون بحال هاكا كتقاد الموتيفاسيون ديالك كتكون على هاد الشكل هذا، تقدر تزيد فيها علاش اختاريتي مثلا ليكول تا هو تزيدو هنايا. بون كتكتب ليهم هنايا بخومييغ شوز يعني علاش شنو كتقرا شنو عندك هاد العام، تاني حاجة اليوم مثلا علاش بغيتي دير هاد الفورماسيون، تالت حاجة علاش هاد ليكول عجباتك، رابع حاجة كتبين لهم شوية الموتيفاسيون ديالك وهنايا البروجي ديتود ديالك والبروفيسيونيل صافي. ابخي كتسالي بهاد شوية ديال لي كاباسيتي و لي كومبيتونس ديالك وصافي. وهاد الساليتاسيون في لافان ديال لا ليتر كتشد كدير لها الموتيفاسيون باش كتقادا دايرها كتبقى هنايا خاصها متديباسيش ديك 1500، دونك غادي تنقصو انا غادي ندير نحيد هادشي باش غادي ندوز، المرة غنبقى نحيد غير فهاد الفراغات هادو مثلا وراه كيبقى يتنقص. دونك غندير اونجيستري، هنا قالك لي شو ديال ليتابليسمون داكوي اي اوبليغاتوار، اللي شو ديال ليتابليسمون داكوي اوبليغاتوار. C'est bon كدير enregistrer، après كدير هنا كدير justificatif يعني سوا هنا فاش كتبين لك سوا acceptation ou convocation papier، يعني هنا غدير acceptation ديال ليكول اللي راك تقبلتي فيها و لادميسيون هي لادميسيون ديال هنايا ديال باركورسي، ولا لانسكريبسيون اللي مشيت لك ليكول بريفي. دونك ما غادي نقلب مثلا انا عندي لادميسيون هاد هما لادميسيون ديال باركورسي كيكون بحال هكا كريتي ليها بحال هنا وندخلها هنا غادي ندخلها باركورسي باش متبقاوش يردو لكم الدوسي كوريجي. باركورسي كيقولك اسيدي يبين لينا بلا راك درتي جو رونونس لتوت لي زوطر فورماسيون، يعني ماشي تكون نتايا عندك هادي بروبوزيسيون في ادميسيون باقي عندك لي فو اون اتونت، فهمت؟ حيت كيتخصك ضروري تكون داير شوا ديفينيتيف. نتا اش غدير غدير هاد الكابتشر ديكرون ندير نوفو
دونك نديرو نوفو نحاول منزوميش بزاف باش يبان هادشي مزيان كتجي كديرها على تمام بون فوالا هنايا باين كلشي بأنه ابوندونيت 20 فو يعني كلشي كاين كنجي كندير نوفو نقاد كابشون ليكرون ديالي بحال هكا كندير لها اونجستري كنسميها مثلا كابشون ليكرون مزيان كنجي كنعاود نزيدها مع الدوسي باش كيكتلكم كومبليس ما يبقاش يقولك اسيدي خاصك دير ما دير هاهي كابشون ليكرون كنديرها بحال هكا صافي كنفاليدي دونك انا دابا قديت ليهم الدوسي هنا فاليديت خصني نشوف عاوتاني هاد لي زانفورماسيون تاعي تكون كومبلي ابخي كندير جو فيريفي كو تو اي كومبلي اي جو كونفيرم كنكليكي هنا و كنكونفيرم لا ما غاديش نعطيني الحق نكونفيرمي دابا باسكو هادشي باقي معمرتوش دونك كدير هنا كونفيرمي و كدوز ابخي كتبقى تسنى حتى كيفاليديو ليك كومبليس فرونسي يفاليديو ليك الدوسي ديالك ابخي الفاليداسيون كيصيفطو ليك l'autorisation ديال prise de rendez-vous ديك الساعة كتمشيو للتيريس كونتاكت دونك نخليو الفيديو يسالي هنا ابخي ندويو على التيريس كونتاكت و فرونس فيزا بحدو